خاطرة بعنوان ذو وجهان. الآن وحوش يدمرون السلام، لا يواجهون بل فقط خلفهم يتركون، دون تعليل يذهبون ويتركون الدماء تسيل دون تفكير أو تفسير. يطعنونك ويكملون المسير. إنهم الغدارون، الأصدقاء المزيفون، يظهرون الطيبة والحنان ويضمرون السوء في الكيان. يبدون الكره لمن هم لك أعداء، ولكنهم لهم أعز الأصدقاء. أوضحت لك نيتي واتخذتك صديقتي، ولكن أنت من خنت ثقتي، مما جعلك خارج ذكرياتي وصفحة ممزقة من حياتي. لست في ماضية ولا حاضري، ومستحيل أن تعودي وتسكني مستقبلي. ففي مخيلتي لا مكان لمن لا يجيد مقابلة الإحسان بالإحسان. فلا تحاولي أبدا. والآن سادتي الأفاضل وسيداتي الفاضلات، لا تبخلوا علينا بالشير واللايك والاشتراك، ولا تنسونا بتعليق لطيف تؤجرون عليه حتى نستمر في نشر محتوانا، سواء خواطرا وما تجول بالخاطر، أو كانت أدعية وقرآن، أو حتى ألغازا ترفيها ويوميا. صار قناة حفصة توب للعجائب، لذا اضغطوا على اللايك الأزرق. إلى اللقاء، مع السلامة أعزائي.